يعني كنت انت مع مدرسه الصيام المتقطع؟ معاها ليا، مش معاها لكل الناس. اوكي. بمعنى مفيش حاجه بتفيد كل الناس، يعني صح. مش معنى ان هي نافعه معايا انها تنفع مع ابراهيم، تنفع مع اسماعيل، تنفع مع احمد. انا مش مع حاجه بشكل اللي هو ده. لان بجد بجد انا اكتشفت بقى بعد سنين يعني مفيش حاجه بتظبط مع الناس كلها مهما كانت كويسه. يعني اللو كارب كويس، اللو كارب كويس. صيام متقطع كويس، صيام متقطع كويس. الكيتو بينفع مع ناس، بينفع مع ناس. انا ما بحبش الكيتو مثلا، بس هل كده انا ضد الكيتو؟ لا، انا مش ضد الكيتو. امم. بس هو في ناس ما ينفعش معاه كيتو، واحد مثلا اثليت ولا حاجه، ده ما ينفعش معاه كيتو مثلا صح. يعني. صح. ف واللو كارب ما ينفعش مع ناس مثلا عايزه تجين ماسلز اكتر. ففي حاجات كتير مش بتفيد كل الناس، فعشان كده لازم اي حد لما يجي عايز يخس لازم يجرب. لان هي مش هتظبط من اول مره. يعني هي مش من اول مره هيجرب نوع هيقول هو ده. لا، نجرب وتجرب مره واتنين. دي التالتة دي احسن حاجه، لا ده دي ما ظبطتش ارجع للاولى، وهكذا يعني.